بال 2019 كنت عم فتش فرصة تسمح لي افتح مشروع صغير لإلي على الانترنت بجانب وظيفتي، رغم انه انا جاية من عالم جدا مختلف، من عالم المحاماة، من عالم القانون. كنت عم بشتغل ك paralegal هون بكندا. عندي ايمان كبير انه احنا بكندا في فرص متاحة امامنا لحتى نكبر، وليش لا ما يكون عندنا مدخل من خلال الانترنت نعمل منه مدخول اضافي. فلما شفت هيدي الفرصة تاكدت انه هيدي الشيء المناسب لإلي. لما درست المشروع بتفاصيله شفت قديش التدريب مهم وقادر يساعد ينقل شخص ما عنده خبرة ليصير عنده خبرة ويتعلم. بنفس الوقت تعرفت على مصادر دخل من ضمن ال program، وهون أخذت خطوة إني بلش. هذا كان بال 2019. بعد سنة من المثابرة ومن التركيز على هيدي ال business قدرت نجحها، بلش اعمل مدخول اكثر من وظيفتي. وهون تركت شغلي بال 2020 وما عدت طلعت لورا ابدا. بعد سنتين قدرت انه اسس شركة، وهيدا انا اليوم الي اكثر من 5 سنين عم بعمل هيدي ال business، وحققت لي شغله من اهم اولوياتي بالحياة، انه يكون عندي flexibility بوقتي، مرونة بطريقة الشغل اللي انا بشتغله، وبنفس الوقت مدخول ما بحلم فيه انا بوظيفة. يعني حياتنا ركض بركض هون، خاصة ب North America. اغلب الناس بيودوا وقتهم بشغلهم. بعرف كثير ناس ما عندهم ابدا وقت يعملوا اشياء تانية بحياتهم. فهون ال program انتم بالمحل المناسب. اذا كنتوا عم تفتشوا على هيك فرصة، بنصحكم تاخذوا خطوة اضافية لحتى تدرسوا المشروع بتفاصيله، وبعدين انتم بتقرروا.